منحة السفر 750 يورو. وأخيرا بعد انتظار طويل، بعد انتظار سنوات طويلة، البنك المركزي الجزائري يعلن عن تغييرات جديدة في منحة السفر. بعد ما كانت 95 يورو، الآن أصبحت 750 يورو. وأعلن البنك المركزي الجزائري في منشور رسمي سوف يتم تفعيل هذا القانون في 20 جويلية 2025. والشروط باه تقدر انك تدي 750 يورو تاعك، لازم كي تروح تسافر تخرج عبر بلاد على الاقل لازم تقعد 7 ايام. من بعد 7 ايام عندك حق ما تداها، فهمتي؟ كنت مثلا تروح تخرج مثلا تونس، تقعد 5 ايام وترجع، قدر تتعرض لعقوبات قانونية وقدر ترجع المبلغ المالي وشراك، ça dépend شي يمدولك وكيل جمهوريه. واما بالنسبة للمراهقين، الشرط تاعهم يكون من فوق 19 سنه، عندك حق تدي 300 يورو. وكيف كيف حتى هو لازم 7 ايام على الاقل تقعد برا باه ما يطلبوكش ترجع المبلغ تاعك. وقولوا لنا اخوتي وش رايكم في القانون هذايا جديد، وان شاء الله تستفادوا منها اخوتي.